فنرجع لموضوعنا، قلنا انه بما انه احنا بدنا نحكي عن المالتي تير، فلازم نبين شنو هو الفرق بين التير واللايرز. اللايرز قلنا هي a logical partition، يعني logically I partition something into separate layers، اوكي، الى طبقات منفصله. هذا معناها شنو؟ هذا اسميه layers، لان logically اني فصلتهم. التيرز اللي هو شنو اللي نحكي عنهم؟ اللي هو physical partition، يعني موجودين يعني في الريل لايف physically موجودين، يعني ماديا موجودين قدامي وافصلهم. اوكي؟ فلما يجيك فرق يقول لك شنو الفرق اللاير عن التير، هسه المفروض تعرف شنو الفرق بيناتهم. اوكي؟ واللي هو طبعا شو يحكي عن التيرز دي يفصل، يقول often also imply separation of different hardware such as application tier, perhaps referring to a cluster of application server or a web tier. فيقول هو عادة مرات انه يوصف لنا اياه انه عبارة عن application tier، يعني البرامج اللي عندنا اللي هو عبارة عن cluster of application، اوكي، او مرات يسميه الويب tier. اوكي. Large scale web application such as portals, e-commerce application, community sites are typically exposed to a very large number of current requests. يقول اللارج سكيل ويب ابلكيشن، الويب ابلكيشن العادي اللي احنا مثلا نسويه للمؤسسه مالتنا، للشركه مالتنا، فشيء بسيط له علاقه مثلا ب 100 موظف، 200 موظف، 500 موظف، 1000 موظف. يقول اللارج سكيل ويب ابلكيشن لا، هذا الموضوع مو عباره عن 1000 و2000 و3000 و4000، نتكلم عن اعداد جدا كبيره. اوكي. وشي يصير عنده اللي هو راح يصير عندنا اشكاليه اللي هو concurrent، اللي راح يصير عندنا concurrent request. الconcurrent request شنو معناها؟ معناها احتمال يصير عندي 1000 2000 10000 30000 يوزر at the same time يريدون يفتحون نفس الصفحه. اوكي. يقول for this reason they must ensure a high level of availability. يقول بسبب هذا لما اجي احكي ويا اللارج سكيل لازم عندي شنو؟ لازم عندي high level of availability. high level of availability شنو؟ يعني مو يجي الشخص يريد يدخل او اليوزر يريد يدخل للويب ابلكيشن مالتي او للويب سايت مالتي اللي انا مسوي بيه ويب ابلكيشن خدمه اقدم بيها، ويجي يلقى الخدمه ما متوفره. ليش؟ لان هاي الخدمه لان عدد اليوزر صار اكبر من طاقه الموقع. اوكي. A modular multi-tiered architecture can fulfill such requirements. المالتي-tiered architecture اللي هسه راح نحكي عنهم يقول هذا اللي هو نقسم الموديولز مالتنا الى يعني نخليهم على اكثر من تير، على اكثر من مكان physically separated، افصلهم ماديا. هذا اللي راح اقدر من خلاله شنو اسوي؟ fulfill such requirements، يلبي هذا المتطلب. offering an environment where the different application components can be easily replicated to increase performance and to avoid single point of failure. اوكي. طبعا هذه هي او السنجل بوينت اوف فيلر بدنا نحكي عنها لما تصير عندنا شنو؟ لما البرنامج مالتي او الابلكيشن مالتي موجود بمكان واحد، فاكيد اذا ما اسوي له شنو؟
اذا ما اسوي له ريبليكيشن، اوكي، اذا ما اسوي له ريبليكيشن هذا هنا، في حال انه ما قدر يوصل للسنجل بوينت، هي هذه اللي بنسميها سنجل بوينت اوف فيلر. اذا ما قدر يوصل هذا السيرفر الوحده اللي موجود فقط نسخه من عنده، راح يصير عندي شنو؟ راح يكون ما يقدر يوصل للسيرفيس اللي انا خالي. فواحده من الامور اللي نقدر نستخدمها هي شنو؟ اللي هي تكون عندنا ريبليكيشن، انه اكرر، تكون عندي اكثر من نسخه، يكون من عندي اكثر من برنامج موجود باكثر من مكان، حتى اقدر شنو؟ حتى اقدر اتخلص من او to avoid اللي هو سماها single point of failure. اوكي، كل حد عنده سؤال طلاب؟ اوكي. architecture of large enterprise، الهيكليه مال large enterprise اللي هو large enterprise web application. قلنا مو web application عادي، web application اللي هو سماه large scale قبل شوي. are commonly organized into 3 layers. عادة يرتب بثلاث لايرات. The presentation layer, the most superficial layer اللي هي كلش سطحية, in charge of processing requests coming from clients and construct HTML page. هذه هي مسؤولة، شنو مسؤوليتها؟ هاي تكون هي اللاير السطحية، الطبقة السطحية تكون عندنا. in charge of processing request، مسؤولة عن معالجة الريكوست اللي تجيها، الطلبات اللي تجيها من الكلاينتس. وش تسوي؟ constructing HTML page، وتبني الصفحات ال HTML. زين، سؤال، هذه هسه لما قلنا presentation layer شنو معناها؟ من يعرف يرفع ايده؟ يعني logical او physical؟ ها طلاب، أحد يعرف يرفع ايده؟ ما من قلنا layer يعني معناها logical مو physical، يعني مو فد شيء مادي ملموس. هذه عباره عن شيء logically موجود، يعني عباره عن application، عباره عن software، عباره عن سكريبت مكتوب عندي. اوكي، هي مو فد شيء physically موجود عندي. اوكي، من اسمها قلنا layer. The application logical layer شنو هذا؟ The intermediate layer in charge of executing components realizing the application business logic. It is the most relevant layer since it offers set of application functions that can be executed by the user by means of the application pages. هذه هي سماها شنو؟ سماها بالintermediate layer. اوكي، اللي تكون هي الوسطيه، اللي بالوسط، تتوسط هذا بين السوبرفيشال اللي حكينا عنها، البرزنتيشن لاير اللي هي السطحيه، وبين اللاير الثالثه. فهذه تكون هنا، هذه مسؤوله عن تنفيذ بعض البرامج، اوكي، اللي الشخص او اليوزر اللي راح يطلبها حتى تكون قدامه الصفحه ظاهره. الاخيره اللاير الثالثه اللي هي الريسورس مانجمنت لاير represents ensemble of service offered by different systems, such as those supporting the access of the database, the transaction processing system, or the enterprise information system, or in general the external web services. يقول هذه مسؤولة عن شنو؟ عن الخدمات اللي يقدمها النظام، اللي هي مرات يوصل إلى database معينة، يقوم ترانزاكشنز، بعمليات معينه داخل النظام، يقوم بالبروسيسنج او يعالجها والمعالجه مالتها. اوكي،
او ان جنرال مرات انه تو اكسترنال ويب سيرفيسز، بعدين راح نشوف اكو خدمات ما موجوده عنده يروح يجيبها من غير مكان، يروح يجيبها من غير موقع. اوكي، هذا منو مسؤول عنها؟ الريسورس مانجمنت سيستم، resource management layer. In order to be realized, three-tier architecture need an execution environment supporting interlayer communication. Application servers provide such an environment by providing an intermediate layer between the web server and the back end of the for resource management. They enable the efficient execution of the business components in the application logical layer, thus supporting the construction of dynamic pages according to the execution flow depicted in figure 2.17. الشكل 2.17 راح يوضح لنا اللي هو شنو؟ اللي يوضح لنا الكلام اللي حكاه اللي بخصوص الابلكيشن سيرفرز. اوكي، اللي توفر لنا شنو؟ توفر لنا هذه البيئه، توفر لنا بيئه معينه. البيئه هذه شنو؟ اللي توفر شنو؟ توفر intermediate layer. اوكي، اللاير الوسطيه بين الويب سيرفر وبين منو؟ الباك اند resource management. They enable efficient execution of business components. توفر لنا إمكانية إنه نطبق أو ننفذ البرامج مالتنا أو الكومبوننتس مالتنا. okay, in the application logic layer, thus supporting construction of dynamic pages. وبناء على هذا راح تعطينا إمكانية إنشاء الصفحات الدايناميك بيج، الصفحات المتغيرة اللي تتفاعل مع اليوزر. هنشوف هذا الشكل. شوف هذا الكلاينت عندنا هنا، صار عنده هذا الريكوست هنا رقم 1. اوكي، وين راح يروح؟ راح يروح للويب سيرفر requesting script، طلب هذا السكريبت هسه هنا. اكو عندنا هنا هذا السكريبت انجن اللي راح يقوم بهاي العمليه. الابلكيشن لاير هذه اللي حكينا عنها بالسلايد السابق، ايش راح تسوي؟ راح تروح الى الريسورسز اللي موجوده اللي عندنا، سواء كانت موجوده بنفس المكان من داتابيس او ليجاسي سيستم او احتمال نظام قديم، يعني مو الا الداتابيس مباشره للداتابيس. وبعدها ايش راح يسوي؟ راح يرجع هذه الريزلتس. بعد ان نفذ الكويري راح يرجع لنا الريزلت. بعد ما رجع الريزلت، الابلكيشن سيرفر راح يحضر انسر لمن؟ للكول اللي سواها السكريبت انجن. ومن السكريبت انجن سكريبتنج انجن راح يرجع لي ال HTML بيج. ال HTML بيج هنا راح وين بالنهايه؟ راح تنعرض هنا للكلاينت مالتي، اما على شكل داتا او على شكل فايل معين، يعني سوى ريكوست الفايل معين او صوره او الى اخره. واضح طلاب عيني؟ اكو احد عنده سؤال؟ اوكي. انتير اركتكتشر. بعد ما حكينا عن الداتا مالتنا او اللايرز اللي حكينا عنهم، اللي هي قلنا عندنا 3 لايرز، عندنا البرزنتيشن، عندنا البزنس او اللوجيك، وعندنا الداتا. Antier architecture tries to separate the components into different tier layers. عندنا
نعيد اللي أخذناه، قلنا tier هو physical separation، layer هو logical separation. Significance of tiers and tier architecture have the same components. الانتير architecture معناه كلهم بيهم نفس الكومبوننتس، لكن هذه الكومبوننتس راح تختلف من تير الى تير اخر، من موديل الى موديل اخر. هنشوف شلون يختلفون. one tier architecture هذا شنو؟ يقول هذا كل اللايرز، كل التيرز اللي عندي 3 layers اللي موجودات are on the same machine. اوكي، هذول اللايرز الثلاثه اللي حكينا عنهم، البرزنتيشن واللوجيك والداتا، ذول 3 layers at the same tier, at the same physical location on the same machine، بنفس الكمبيوتر، نفس الجهاز. واضح؟ وينهم؟ هذول اللي بدنا نحكي عنهم. presentation layer، business أو logic layer، والdata access logic layer. هذول البرزنتيشن والبزنس والداتا اكسس ثلاثتهم بنفس الشنو؟ بنفس المشين. شنو بعد بمواصفات؟ all code and processing kept on the single machine. Presentation, logic, data layers are tightly connected. Scalability، شنو الإشكالية مالته؟ single processor means hard to increase volume of processing. وبما انه احنا عندنا مكان واحد للمعالجه، فكل صعب انه نزيد من قدره البروسيسنج مالها، المعالجه مالها. Portability، moving to a new machine may mean rewriting everything. يقول اعاده، او يعني اذا اريد نوديه المشين ثانيه معناها راح نسوي rewriting كل شيء، راح نسوي replication كل شيء. Maintenance، الإدامة مالته changing one layer require changing other layers. يقول الإدامة مالته هم بنفس الطريقة، إذا أريد أغير layer، يعني واحدة من اللايرز اللي عندي البرزنتيشن أو البزنس أو الداتا اكسس، يعني معناها كنت أغير اللاير الآخر. ليش؟ لأن قلنا كلهم مترابطين. أوكي؟ اللي هي هاي العبارة اللي بينت لنا هذا الشيء. بتقول presentation, logic with data layers are tightly connected. زين. التو تير لاير، هسه هذا راح يوضح لنا شنو الفرق بين الون سنجل 1 تير لاير والتو تير لاير. التو تير لاير يقول لا، هنا راح ينفصلون البرزنتيشن والبزنس بسنجل لاير اللي هم راح يصيرون يمنا بالكلاينت، والداتا لاير والريسورسز مالتها الباك اند مالتها راح يكونون على السيرفر. يقول database runs on server separated from client، منفصلة عن الكلاينت. easy to switch to a different database. يقول سهل انه يعني تحول الى database ثاني. presentation and logical layer still tightly connected. البرزنتيشن واللوجيك لاير، اوكي، البرزنتيشن والبزنس لوجيك لاير هذول بعدهم connected together. heavy load on server، راح يلود على السيرفر، يكون يعني اكو لود عندنا على السيرفر. potential congestion on network، مشاكل احتمال تصير عندنا تصير عندنا congestion بالنتورك، اوكي، بالترافيك. presentation still tied to business logic. البرزنتيشن يحكي على البرزنتيشن لاير هذه، يقول still شنو tied to the business logic.
ذولا بعدهم اثنيناتهم مكان واحد. واضح؟ أحد عنده سؤال؟ زين. نجي للموديل الأخير اللي هو شنو؟ اللي هو 3 tier architecture. هذا شنو؟ هذا هسه تشوفه قدامك. البرزنتيشن مفصول، البزنس لاير ويا من؟ ويا الداتا لاير يكون على السيرفر هذا، والداتابيس تكون موجوده ايضا في مكان اللي يقدر يوصل له منه، يوصل له هذه اللاير. Each layer can potentially run on different machine. كل لاير تقدر تسوي لها run، تنفذها على different machine. Presentation, logic, data layers disconnected. كل واحد هو عبارة عن disconnected عن الثاني. لاحظ هذا منفصل عن هذا ومنفصل عن هذا. واضح؟ هذا فد مخطط يبين لي البرزنتيشن تير، يعطيني فد مختصر عنها اللي هي top most level of the application is the user interface، هي الواجهة مال المستخدم. The main function of the interface is translated task and result to be something that the user can understand، حتى اليوزر يفهمها تكون أمامه. provide user interface، فالبرزنتيشن هي من واجباتها انه توظف او تجهز لنا اليوزر انترفيس. handles the interaction with the user، تاخذ على عاتقها موضوع التداخل او التفاعل مع اليوزر. sometimes called GUI، اللي هو من يعرف الجوي او الجي يو اي شنو؟ فايده؟ الجوي شنو؟ نعم ساره. تفضلي ساره. جرافيك يوزر انترفيس. اوكي، جرافيك يوزر هي الجرافيكال يوزر انترفيس. بالضبط، احسن. اللي هي شنو؟ الواجهات اللي موجوده امامنا تكون ما نستخدم يعني الكوماند لاين دخل تكست او كذا، اللي هي الايكونز والويندوز اللي موجوده امامنا اللي احنا نقدر نستخدم. زين، شو نسميها هذه؟ نسميها يا اما قلنا الجوي او اليوزر انترفيس او الكلاينت فيو، او نسميها الفرونت اند، الواجهه الاماميه للمستخدم. should not contain business logic and data access code. هذه ما بيها، المفروض ما بيها هاي التفاصيل اللي انذكرت، اللايرز اللي انذكرت. يعني اللوجيكال لاير هي كوردينيتور، مثل ما وصفها هو الانترميديت اللي الوسطيه. اوكي، هذا شبيهه، هاي process commands make logical decision، يعني تنفذ الخطوات المنطقيه، القرارات المعينه، and perform calculation،
إذا أكو حسابات معينة هي تسويها. It also move a process data between two surrounding area. هذه تقوم بنقل البيانات بين هذه اللاير الداتا تير وبين البرزنتيشن لاير او البرزنتيشن تير. شنو مواصفاتها؟ اللي هي the set of rules for processing information can accommodate many users، تقدر تستوعب عدد من اليوزرز، sometimes called middleware or الباك end. مرات يسموها middleware او مرات شي يسموها الباك end. should not contain presentation or data access code. المفروض ما لها علاقه بموضوع يعني الجي يو اي او الفرونت اند او الداتا اكسس كود اللي حكينا عنها اللي موجوده بالبرزنتيشن تير. والتير الاخيره الداتا تير. Here information is stored and retrieved from database or a file system. يعني المكان اللي موجود انا هسه الداتا تير. الداتا تير يعني مو معناها الا داتا بيس، مرات عندي الداتا مالتي مخزونه على شنو؟ على فايل سيستم، يعني يعني number of files الداتا مالتي خالها على text files او XML files. اوكي، فذول الفايلز السيستم الموجود عندي اريد شنو اوصل لهم بطريقه او باخرى. فمو الا يعني البيانات مالتي موجوده على الداتابيس، احتمال موجوده قلنا على XML فورمات، JSON فايل فورمات او اي فايل سيستم اخر. The information is then passed back to the logic tier، يعني يتم ارسالها الى اللوجيك تير هنا. اوكي، for processing حتى يعالجها، حتى يسوي عمليات معينه عليها، calculations معينه عليها، and then eventually back to the user. وبعدين تروح الى اليوزر. شبيها الداتا layer؟ the physical storage layer for data persistence، انه البيانات هي ثابته عليها. manage access to database or file system، تدير عمليه الوصول للبيانات اللي موجوده بقواعد البيانات او بأنظمه الملفات المخزونه اللي عددناهم. sometimes called back end، وبعض الأحيان تدعى بالback end. should not contain presentation or business logic code. طبعا يقول لك ما في داعي انه تحتوي على بعض الامور اللي لها علاقه باللايرز اللي اعلى من عندها، اللي هي عباره عن شيء تختص فقط بالديتا. اكو احد عنده سؤال؟ خليه يرفع ايده قبل ان نتحرك الى السلايد اللي بعده. How to access data. A web application must be able to connect to a data source. الويب ابلكيشن شنو الفكره مالته؟ لازم اكو عنده امكانيه انه يرتبط بداتا سورس، مصدر للبيانات. This takes place through database APIs. اوكي، من يعرف شنو الاي بي ايز؟ يرفع ايده. من يعرف شنو الاي بي اي؟ يرفع ايده. طلاب. API ولا واحد؟
عندنا 48 طالب ترى. ابشروا. اللي هي الابلكيشن بروجرامينج انترفيس. الابلكيشن بروجرامينج انترفيس هي عباره عن فانكشنز جاهزه. اوكي، كل اللي عندي استخدم هذا الاي بي اي حتى اقدر اسوي او اوصل الى البيانات معينه اللي موجوده علما للداتابيس او الاي اي بي اي. هذا اللي يعود او مخصص للغه برمجه معينه او لبلاتفورم معين. whichever هسه هو يعرف لك اياه هو الاي بي اي مثل ما حكينا عنه. A set of utility objects that hide the details of the database interaction. يعني ماكو داعي يدوخك بالتفاصيل مال fetching الداتابيس tuples والinserting شلون بيتم وغيره وغيره. يعطيك امكانيه انه يسهل عليك facilitate the programming of database aware application للبرنامج اللي انت تسويه. Relational database are the most adopted products for storing web application contents. SQL is the most popular language to extract and manipulate the data stored in relational database. Choice of DBMS. شلون نختار الدي بي ام اس مالتنا؟ Various DBMS are available on the market today. The DBMS اللي هي Database Management System. Typically commercial system includes Oracle, Sybase Adaptive Server Enterprise, Microsoft SQL Server, Microsoft Access. هذول كلهم اللي هم الكوميرشال اللي نشتريهم. The most popular free DBMS today are PostgreSQL, MySQL. MySQL طبعا اكثر احنا واكو ايضا هم الماريا دي بي هم ايضا موجوده هم كفري. MySQL is the preferred choice for many web developers simply because it is a fast and free open source solution support on most common platforms. MySQL هي المفضله واللي احنا ان شاء الله راح ناخذها اللي موجوده عندنا بالاباتشي او الوام او الاكزامبل اللي احنا ننصبه على حاسباتنا حتى نشتغل العملي لهذا السمستر. Object Relational Mapping Framework. شنو هذا؟ هو مجرد an approach often used in object-oriented programming language is Object Relational Mapping أو ORM framework. These frameworks, هذين frameworks شو تسوي لنا؟ Allow programmers to handle and manipulate data in the system as if they were regular objects in the application. تعطي إمكانية يتعامل ويا الداتا مالته اللي موجودة بالنظام وكأنما هي objects موجودة وين؟ بالapplication code داخل الكود اللي عنده. While the actual data in fact reside in a relational database. بينما البيانات اللي موجودة هي ما موجودة يما بالكود، هي موجودة في قاعدة بيانات معينة. فال ORM هو يعطيك إمكانية إنه تتعامل مع الداتابيس مالتك، الريليشنال داتابيس مالتك وكأنما objects من الأوبجكتس اللي موجودة عندك. شلون يعني؟ يعني وكأنما مثلا تكتب على سبيل المثال الاسم مال التيبل دوت اوكي
يعطيك امكانيه انه يسحب لك التابل الاتريبيوتس مالتها، يعني الاي دي، النيم، الفيرست نيم، السيرنيم، السالري، الايج، جندر، وكانما خلى لك اياها هذا الفريم ورك يسوي لك اياها بهالطريقه. الاو ار ام يعطيك امكانيه انه يصير الريليشنال داتابيس as an object in your شنو application code. The ORM framework thus handle many jobs a developer or otherwise needs to perform manually and generally makes life easier for web developers. وبالأكيد راح يخلي إمكانية التفاعل ويا البرنامج أو البرمجة تكون أسهل. Web services and remote business logic. Today, modern web application architecture شنو بيهم؟ Go beyond distributing the presentation layer, application logic layer, and resource management layer of multiple tiers. يقول الابلكيشنز اللي موجوده عندنا راحت بعد ابعد من موضوع انه يقسم ذولا الثري لايرز اللي حكينا عنهم اللي موجودات بال1 تير 2 تير 3 تيرز موديلز اللي موجوده عندنا. يقول راح ابعد من عندهم، مو بس يقسمهم، لكن شنو؟ يقول so called web services اللي فد شيء سماه الويب سيرفيسز اللي هو شيء يسوي؟ allow an application اللي يسمح للابلكيشن to seamlessly integrate حتى يعني يندمج او يتكامل بطريقه انت ما تحس بيها and reuse application logic. ويستخدم شنو؟ الابلكيشن logic that runs on remote server independently of the application interact with it. يعني يقول اعطاك امكانيه انه يخلي هذا السيستم بطريقه غير واضحه او ما محسوسه يستخدم نتائج ابلكيشن لوجيك ثاني سيرفر ثاني ودا يسوي لها رن على تشتغل على سيرفر اخر، اوكي، ويجيب هذه النتائج يخليها يمها، اللي هو سماها شنو هذا المصطلح؟ من يذكرني به؟ يرفع يده. شنو سماها هسه قلنا عنه؟ ها طلاب هسه حكينا. شنو سميناه؟ الظاهر مو يمي الموضوع. اوكي، سميناه اللي هو الويب سيرفيسز. اوكي، الويب سيرفيسز. Just like web user invoke a web application that runs on remote web server. يعني يقول هو كأنما هو عبارة عن المستخدم اللي عندنا اللي يستخدم هذا البرنامج أو الويب application يسوي run يعني running لريموت ويب سيرفر. ويب سيرفر بعيد عنه. Web application also web services can invoke a web service that run on remote web server. Okay. While the invocation of the web application typically return markup, HTML markup that is rendered by the web user's browser. يقول يعني شيء افتراضي انه دائما شيء يرجع لنا شنو؟ يرجع لنا هو HTML كود اللي هو شنو؟ اللي يقدر البراوزر مالتنا او اليوزر براوزر يسوي له رندرنج. Web services typically return data. الويب سيرفيسز عاده ترجع لنا بيانات. هاي البيانات شنو؟ احتمال تكون text, list of products, pictures, or an application control information, example, payment
confirmation in XML format. Okay. اكو احد عنده سؤال عيني؟ اكو واحد عنده سؤال؟ شكرا جزيلا حضراتكم.